مرحبا، اليوم حنعمل سوا خبزة الذرة، وهي عبارة عن كيك من تونس. خلينا نشوف سوا شو هي المقادير. بنحتاج كبايتين طحين الذرة أو السورغم فلاور. نحتاج كمان كباية طحين كامل. بنضيف عليهم ملعقة صغيرة من اليانسون المطحون، وبنضيف كمان ملعقة صغيرة بيكنج باودر. فوق المقادير الناشفة بنضيف نص كوب زبيب. أنا هون حطيت زبيب يلي حبته شوي كبيرة وأشقر، بس فيكن تحطوا أي نوع تاني من الزبيب. بنخلط جميع المقادير جيدا. هون بنضيف كوب حليب اللوز أو كوب حليب جوز الهند. بنضيف كوب زيت زيتون، وأخيرا بنضيف كوب دبس التمر. إذا ما عندكم دبس تمر فيكم تستبدلوه بكوب سكر جوز الهند أو بكوب من الميبل سيرب شراب القيقب. وبعدين بنخلط المقادير كلها سوا مع بعض. بنجيب صينية مربعة مثل الصينية يلي بنعمل فيها البراوني، وبنفرشها بورق الزبدة بهالطريقة. بنسكب الخليط مثل ما شايفين. بنزين وش خبزة الذرة بالسمسم مثل ما شايفين. وكمان بنزينها بحبات اللوز. وبنخبزها بعدين لمدة نص ساعة تقريبا على فرن درجة حرارته 180 درجة. وهون خبزة الذرة من بعد ما طلعت من الفرن مثل ما شايفين تحمروا حبات اللوز. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. ما تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة، وألف صحة وهنا.